بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا إليك المصير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. ونرجع مع بعض حبايب قلبي واحنا بنعمل مع بعض الزلابية او لقمة القاضي زي ما شفنا المقادير مع بعض في الاول خالص. انا جبت كوباية من الدقيق، عليها معلقة كبيرة من النشا، عليها معلقة من السكر، عليها نص معلقة من الخميرة ورشة من الملح وربع معلقة صغيرة كده من الفانيليا. وبعد كده نزلت عليهم بكوباية من المية وخلطت المكونات كلها مع بعض وسبتها لغاية
لما تتخمر كويس لمدة نص ساعة. بعد كده جهزت معاكم حبايب قلبي الشربات او القطر، وهو عبارة عن كوباية من المية عليهم كوبايتين من السكر، سبتهم يغلوا على النار بدون تقليب بدون اي حاجة. وبعد كده بعد الغليان يعني عصرت عليهم ليمونة كده، وبعدين سبتهم لمدة 10 دقايق، وبعد كده سبتهم على جنب، قفلت عليهم النار. رجعت تاني حبايبي معاكم الزلابية زي ما حضراتكم شايفين، هي خلاص اتخمرت. انا بعد كده حطيتها في كيس، زي ما حضراتكم شايفين انا حطيتها في كيس من اي كيس عندك عادي. وبعد كده بحضر معايا طبق فيه يعني شويه كده من الزيت علشان خاطر اخد من المعلقه وانزل في الطاسه بتاعتي. الكيس بتاعي طبعا انا هقصه من القصه، يعني هعمل له فتحه بسيطه كده من جنبه، واخد من المعلقه وانزل في الطاسه زي ما حضراتكم شايفين. زي ما حضراتكم شايفين نازله مظبوطه. واحده واحده كده، واول ما بتطلع على وش الزيت هي كده خلاص بتدخل في السوا. حبايب قلبي يا ريت انتوا بتتفرجوا على الفيديو ما تنساش نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتدعموني باللايك والاشتراك في القناه، واللي لسه مشتركش في قناتي ينورني ويشترك، ويا ريت نفعل زر الجرس عشان يوصلكوا اشعارات بكل ما هو جديد. زي ما حضراتكم شايفين انا بفضل باخد بالمعلقه من الطبق اللي فيه الزيت، وباخد من ثقب الكيس او الفتحه اللي في الكيس اللي انا حطيت فيها عجينه الزلابيه، وبنزل في الزيت المغلي على النار زي ما حضراتكم شايفين واحده واحده كده لغايه لما اخلص الكميه. شايفين شكلها في الزيت عامل ازاي؟ بعد كده بعد ما بتاخد معايا اللون الذهبي انا بحطها في الشربات كويس، وبعد كده بخرجها في طبق تاني. ده كان الشكل النهائي حبايب قلبي. يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك في القناه، وتقولوا لي ايه رايكم في التعليقات. شايفين الشكل؟ يا رب يكون عجبكم، واتمنى انكم تجربوه وتقولوا لي ايه رايكم. شايفين الزلابيه وجمالها؟ يا رب يكون عجبكم. ما تنسوش تقولوا لي ايه رايكم في التعليقات حبايبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.